شوف يا وليدي، في الحياة هذه مازال تزيد تاخذ ضربات، والضربات اللي راح يوجعوك، والوجع هذا زوج انواع، وجع اللي يقويك ووجع اللي ما عنده حتى فايده، يزيد يخليك تسوفري اكثر. راك تشوف هاد الناس اللي راهم دايرين بك هنا، هادوك كل نحكم فيهم ويديروا بك واش نحب. المصير نتاعك بين يديا. يحكي لي. لا لا ما كاين والو. ردي بالك تخرجي كلمة نكمل لك الثاني. يا ربي أني راضية بالقدر تاعك. عمر، ال papiers اللي سنياه بكري وال contrat ديالو مع الكور وراهم. شوف فيك يا نهضر معاك. غادي ترشى في الحبس. Bonjour les dégâts. هادشي ما يهمنيش، حتى حاجة ما توسوسني، لا البراءة نتاعي ولا باش هكذا السي عمر يخرج كي الشهر بنتي. بصح واش حيرني كيفاش لحق لهم الخبر aussi rapidement. مالا تهلا لي في خالد. L'ennemi de mon ennemi, c'est mon ami. بطار هذايا كرازي كرازيهم كاع. راني خارج. دوك طريق فارغة، démarrer démarrer دوك دوك دوك. ما نحبش الحشرات، زعما أنا حشرة. شكون انت؟ سامحيني بلا كاني ظلماتك، درت غلطة كبيرة. خوف من ربي مريم. عارف بلي سوريا هذه راهي في حرب والدنيا راهي مخلطة. تعرف انك واحد عبقري؟ دماغ. شكون هو بابا؟ ها؟ علاش كون حرميني منه؟ أنا هو رضا المدير شخصيا. واش راني ندير هنا؟ سارة! حلقك مقلبة في البلافون على راسك.